رسول الله صلى الله عليه وسلم جبوا جن محبات وزاد كي بولجان زابو شاف تفعلي بربر لارمز بلان قطردان اشنا استخصاد تريدون الفات بولي بنجي شكرانا كالترجان خالد الله تعالى حمد لر ايتر ولا تعالى كلام قديم بولجان قرآن عظيم الشان براس وخسيك رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء صلوات ايتسيك إن شاء الله متقلمس كي الله تعالى وعد قيان صوف لردن رسول الله صلى الله عليه وسلم بزجة بيرجانا يعشى منفعت لي وترش لردن وخد الله بزدان راضي بولدجان وترش لردن بولشين متقلمس قيسي كبر وترش بوسا وترش ده الله تعالى أنا كلامه كل مسا رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء صلوات قيت المسا هيت بما جند أمر معروف یاییکی صداقت که بیرون مسیر او اترش دنیای آخرت همه زیان گشته الحمدلله که بو یغلگانمز دورده خدا تعالیانه کلامنه اوزه شرگانه کلام بلن برگه عزیز قیگن اهل قرآنلر اهل علملر و طالبینلر برچه برچه همز یغلگان اکمز الله تعالیانه کلامدن ozgina manfaat topsak rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlaridan yoyinki u zotga bo'lgan sog'inchdan bir oz eslasak inshaalloh xursand bo'lamiz umid qilamiz dunyo oxiratimiz shu bilan go'zal bo'ladi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات
كان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم،
إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون تحجد كابل
بحرت رب كلام الله وقل مساء كزم ازدان برقت ريوشت كل مساء أمت ديكان دعواي مز يلغن مكان يا كي نفاق قلب مزدى قلقن مكان سلاوتنا وزغرنا قوي المساك صابن جندا مهرين يزقى قوي المساك بيا إله قلقن إشتام بيا المساك سنة دينيس سنة قرنا بدعت طفلة قلقن مكان ياكي شيطان وزيولك صلقن مكان نصيحتان قد اتكان يزلرمز أهبن شلر يلغن بلد سوزلرمز حبيبنا كرمق استار كزلرمز İlimsizlik adaştırdı yolumuzdan Tütün indi biz nadanı kulumuzdan Farzandingiz bulgende ham çıdadingiz Gülleringiz solgende ham çıdadingiz Düşmaningiz kulgende ham dadingiz ohni qilay nuqsonlarim yopolmadim ustozlikda sizdan zo'rin topolmadim inson bugun ixtilofda har xil fikr vasvasadan qutqaruvchi faqat zikr sizga ummat qilganiga ming bor shukr kunda tunda tilimizda sizni dermiz rasulimiz habibimiz dilimizda sizni dermiz bugun oyim ham oftobim gul ruxsorim mehringizga zor intizor sadqa jonim sunnatingiz mahkam tutay bor imkonim abu bakr umar usmon sheri xudo kabi bu jon mudom sizga bo'lsin fido yo habibim yo muhammad yo mustafa allohumma salli va sallim va barik alayhi اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه